Subscribers, likes, views, popularity. عليكم ورحمة الله وبركاته. هام جدا، توصل بها من وافاكاش نقدا، غتدي غير البطاقة ديالك معاك. لما غيصيفطوك الكود، غيتصلوا بيك يصيفطوك الكود، سواء في الايميل سواء في الموقع اللي انت تسجلتي فيه، غتلقى مبروك عليك. الوقت اللي دخلتي غتلقى مبروك عليك، او عبر الايميل ديالك اللي تسجلتي به، وغتلقاو الفيديوهات، كلشي الشرح، كلشي بالتفصيل وبالتدقيق في الموقع، فهو صادق. كاع هادشي غادي ياخذ منك 5 دقائق في النهار، نديرو حنا 10 دقائق، ماشي مشكل. انت شحال من نقطه؟ شو الا شفتي غير هذا الاشهار بوحدو كيعطيك 1000 نقطه، هنا 2000 نقطه. شوف شحال، اللهم بارك، انت ديما ديما ديما. 1000 نقطه، 1000. غدوز هذا الاشهار، شوف شحال تاع الوقت، 13 secondes. ها ثانية غير، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، 9، 10، 11، 12، 13. ها هو سال الفيديو، انت خديتي 1000 نقطة. هنا هذه شحال؟ هنايا 46، هاي 46 ثانية، ها انت غتاخذ 2000 نقطة. شوف العديد العديد، 500 نقطة، 1000 نقطة، داكشي ساهل في ثواني. دغيا غتجمع 30000 نقطة، غتجمعها، غتبقى لك 20000، غتخدم عليها على ال parrainage، صافي. وال parrainage غتشريه من الموقع، يعني بهاد النقاط، قد ما طلعوا النقاط كتمشي تشري بهم ال parrainage، يعني الناس اللي غيشتركوا من عندك. خدموا شويه انتم. شوف 2000 نقطه. هذا راه موقع مغربي مضمون والناس كتسحب منه بزاف، الناس راه خدامين عليه. شتي انا ندير لكم ها الكود ديالي، هو هذا 193 606، هو اللي غتسجلو ملي غدير سميتك وكنيتك ودير الايميل ديالك ودير نمره التليفون. لتحت كيقول لك عطيني ال parrainage، كدير لي 193 606. خذ شيء غير يكون المعلومات عندك صحيحه، وكتحط ال code parrainage ديالي هو 193 606. ضع بصمتك ب like واشترك في القناه، مشكورين على دعمكم. مبروك عليك ودمتم سالمين. هذا دخل إضافي عليك، دخل إضافي ممتاز لك وسيفيدك كثيرا، لأن الفيديوهات قصيرة وكل يوم كتجيك إشهارات. جرب، ما غتخسر والو، وبالتوفيق للجميع إن شاء الله. وما تنساش هذا الكود، ها هو أمامك الآن، 193 606. تسجل، ملي غتسجل المعلومات ديالك غيطلب لك ال code de parrainage، حط هذا الكود ديالي اللي هو 193 606، وبالتوفيق للجميع. الإخوان والأخوات، الموقع فهو صادق، وخليت لكم الفيديوهات قبل، ما عليكم إلا تتبعوها وتقلبوا كيفاش تسجلوا، كيفاش تربح، كل شيء غير من هاتفك أو من حاسوبك. كاع هاد الشيء غادي ياخذ منك 5 دقائق في النهار، نديرو حنا 10 دقائق، ماشي مشكل، نديرو كاع ربع ساعة غير. المهم هذا دخل إضافي عليك، دخل إضافي ممتاز لك وسيفيدك كثيرا. تابعوا وشاهدوا وفيديوهات أخرى إن شاء الله. شوف، تكون مبتدئ ولا تكون محترف، ماشي مشكل، كلشي كيخدم، كلشي كيربح، كلشي كيسحب، غير كل واحد وكيفاش كيخدم. واحد كيصبر، واحد ما كيصبرش، واحد ما عندوش الوقت. ولكن هذا يكون عندك الوقت جلس تخدم، ما عندكش الوقت ولا عندك الوقت جلس تخدم وصبر، ما تبقاش تضيع في الوقت. خذ عن الساعه، خذ على الساعه، الا قدرتي تاخذ حتى 3 السوايع حتى اكثر خدم. شوفوا الاخوان اخوات، انا ما كنسميوش مواقع، كنسميهم مشاريع، مشاريع. شوف، راه اللي بغى يخدم راه تيخي على الوقت. اللهم خدم في هذا، ما عطيتك المشاريع، يعني استافد منها مبتدئ، الشعبية كبيره، الناس اللي خدام. ملي كتسالي خدمتك راه ما كاينش الوقت اخويا، راه الانسان حرام يضيع الوقت. والا ما فهمتوش دابا، انا راه خليت لكم الفيديوهات اللي من وراء هذا الفيديو، راهم فيهم شرحهم، السحب، التسجيل، كل شيء عندكم، ومازال غنزيد نشرح لكم اكثر. يلا خويا، وكنخلي لكم الروابط ديال كل مشروع، كنخلي لكم الرابط ديالو في اسفل الفيديو في الوصف. انا غنصنفهم لكم، ها واحد اسفل الفيديو في الوصف. يلا ودخلوا وتسجلوا بلا ما تسنى، تسجل بعدا وعمل الاعمال اليوم، يكون عندك وقت ترجع تخدم. انا كنعطيكم شي حاجة اللي كنختصر عليكم الطريق، راه ماشي النص، ماشي كذوب. دير النية ورا الحاجة مقضيه، انا كنقولها لكم. راه كنقولها لكم، لا اكذب عليكم. انت الموقع الاول هو هذا، ويمكنك ايجاد المزيد من هنا، التسجيل من رابط الموقع الشخصي الخاص بي اسفل الفيديو. تنقول لكم اسفل الفيديو، انا غنرتبهم لكم، راه عنده الفيديو ديالو، عنده الشرح ديالو كيفاش تتسجل، واتكلوا على الله. المطلوب فقط تعمل ولو مبتدئ، احسب وتحقق من الارباح ديالك. مستخرج نوصي بالشراكة الخاصة بنا، شي كله كيبقى الكربح من بعد. راه عاود شرحته في الفيديو، ولكن لا اطول عليكم. تجي راه الشهر ولا في السيمانة كتلقى ديك البركة كتسحب صادقة والناس كيربحوا منهم. directe للتسجيل معنا على الرابط اسفل الفيديو بالوصف. لقيتوا شي مشكل ولا شي حاجة انت كتبوا لي لتحت، ماشي مشكل اخويا، شي شرح ولا شي حاجة بسيط، ولكن بزاف اغلبية بزاف شرح واحد ولا جوج ولا العمل دخل اضافي. تسجل في هذا الموقع هذا ملي كيجيوك الاشهارات بزاف وكتلقاهم منزلين عندك، بدا دوز فيهم، دوز دوز دوز. والطريقة كيفاش تخدم فيه وكيفاش تسجل وكيفاش تربح فيه راه كل شيء كتلقاه في الفيديو في القناة يوتيوب. 20,000 دولار براسك سحب خو على حساب داكشي اللي كيجيك انت كدوزو، صافي كتلقى اشارات موجودة كتجي دوزهم. ولا برتي غير 10 دولار ولا 15 دولار في النهار، 5 دولار 10 دولار، الله يجعل البركة. فهمتيني؟ راه غدا عاوتاني في الليل الوقت اللي كتجي كتدخل، غير الا كنتي بحال هذا الموقع هذا خص تبقى ديما منتبه، داك كيجيوك اشارات موجودة كتجي دوزهم. نكسب الجيد يكسب والرعواني كيبقى تيكسب. اخي اختي اشتغل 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 اشتغل. ما كنتي شوية ضعيف شوية تعلم شوية، راه دغيا تعلم، تا تدخل تسجل بعدا. Subscribers now. Please. Subscribers, likes, views, popularity. والوقت بالعبار. قل ثلاث مرات: اللهم اقضي حاجتي وفك كربتي وفرج همي. إذا وصلتك هذه الرسالة. Subscribers, likes, views. Subscribers now. Please. Subscribers, likes, views, popularity. والوقت بالعبار. قل ثلاث مرات: اللهم اقضي حاجتي وفك كربتي وفرج همي. إذا وصلتك هذه الرسالة. ونرجو الله بالتوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.